مرحبا. اي حدا بينتقد الحكومة او بينتقد حدث ما بيطلعوا له الشبيحه الجدد وبيبلشوا تشبيح. عزيزي الشبيح الجديد، شوف عزيزي، اذا انت معتقد انه هي الحكومة مثاليه ومنزهه عن الخطأ فانت كتير ساذج، يا اما مفتكر انه نحن عايشين بالمدينة الفاضلة. عزيزي طبعا لا يوجد حكومة لا تخطئ، لا يوجد حكومة لا ترتكب الاخطاء، واكثر من هيك نحن كسوريا صلنا 14 سنة حرب، 54 سنة من الاستبداد. من الطبيعي العادي جدا انه الحكومة اللي حتجي رح ترتكب كثير من الاخطاء، رح ترتكب كثير من المشاكل، وما رح تكون مثاليه. ومهمتنا نحن كاشخاص انه نحن نضوي على الخطأ ونقول للحكومة هذا خطأ ولازم يكون هيك، هذا خطأ ولازم يكون هيك. اما انت عزيزي الشبيح الجديد، لما تشتغل بدون تفكير وما تقول للخطأ خطأ وتتناسى الخطأ، هذا بحد ذاته ما بيفيد الحكومة، هذا بالعكس تماما هذا بيضرها. نحن اللي عم نفيد الحكومة لأنه عم نخليها تصحح المسار. فيعني رجاء هيك خفف شوي وحاجة مزاودات. يعني هلأ إذا كنت أنت عم تدعم الحكومة على العمياني لأنها من طائفتك، هذا بقى موضوع تاني نحكي فيه بعدين. سلام.